السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناة. من بين تحضيرات رمضان اليوم ان شاء الله هنحضروا السهل الممتنع. اليوم ان شاء الله هنحضروا العسل الخاصة بالمعسلات، بما ان هذا مناسبة ديال رمضان. فبزاف ديال الناس كيتشكاو او بزاف ديال الناس كيقولوا حنا كنوقعوا في المشاكل من ناحية ديال العسل، مع انها سهلة، ولكن ان شاء الله اليوم غنوريكم واحد الطريقة او واحد الاسرار بالنسبة للعسل الخاصة بالمحترفين اللي كيخدموا بها الناس. العسل اللي هي ناجحة 100%، العسل بلا طنجرة ديال الضغط، بلا سكر قالب، فقط سكر سنيده، وكنسموها بالقرفه البلديه، كتجي غزاله بزاف. ان شاء الله كنتمنى انكم تحترموا المقادير وتحترموا الطريقه، وكونوا ان شاء الله على اليقين بان العسل هتنجح معكم. كنتمنى تعجبكم الحلقه اليوم، ولكن قبل ما نمروا لطريقه التحضير والمقادير ايضا ما تنساوش اللي باقا ما شاركتش معايا في القناه تضغط على زر الاشتراك ثم تفعل الجرس باش توصل ان شاء الله بكل ما هو جديد. ودابا ان شاء الله نخليكم مع طريقه التحضير. بالنسبه للمقادير اللي كنحتاجو، عندي هنايا 2 كيلو ديال السكر سنيده، عندي هنايا واحد الحامضه او الليمونه اللي غنحتاج فقط العصير ديالها، عندي هنايا شويه ديال القرفه عواد، انا هنا كنستعمل قرفه بلديه يعني من الاحسن كيكون فيها مذاق مزيون. وهنايا كنحتاج الماء العادي، وان شاء الله غنوريكم الطريقه كيفاش تعبروا الماء باش كيجي معكم العسل ناجح. ودابا ان شاء الله خليكم مع الطريقه. بالنسبه كيفاش غنعبروا الماء اللي غنطيبوا فيه العسل وما يوقعناش شي مشكل، اول حاجه بالنسبه للناس اللي عندهم الكاس ديال العنبه كنعمروا 3 ديال الكيسان العنبه بالماء العادي، يا اما كتعبروا بالميزان. انا بالنسبه ليا من الاحسن تستعملوا الميزان. هنايا كانت عندنا ديك الحامضه اللي قلت لكم في المقادير، هنا كنعصروها وكنعملها في الكاس ديال العنبه، واللي باقي كنكملوا بالماء. هنا كنكون حصلنا على 4 الكيسان ديال العنبه بالماء والحامض. بالميزان اللي بغى يعبر بالميزان من الاحسن كنعبروا 660 غرام، يعني 660 غرام فيها الماء وفيها الحامض. وهنايا بالنسبه للطياب ديالها كيف قلت لكم في الاول الفيديو، يعني غنطيبوا ان شاء الله العسل ديالنا بلا طنجره ديال الضغط، فقط الطنجره ديالنا العاديه غنطيبوا فيها العسل وكتجي ناجحه 100%. هنايا خديت الطنجره عملت فيها السكر سنيده. بالنسبه للسكر سنيده من الاحسن تاخذوا السكر سنيده اللي كيكونوا الحبوب ديال السكر كيكونوا رقاقين. هنايا كنضيف الماء، هنايا ضفنا الكاس الاول ديال الماء، كذلك كنضيف الكاس الثاني، وهنايا كنضيف كاس الثالث، وبالنسبه للكاس الرابع فعندي فيه العصر ديال الحامض والماء كيف قلت لكم. وهنايا باش كنسمو العسل ديالنا فكنسموها بالقرفه عواد، او كيمكن لكم تستعملوا القرنفل. هنايا كنخلط مزيان داك السكر سنيده مع الماء، يعني ضروري حتى كنخلطو مزيان عاد كنعملوا العسل ديالنا كطيب. هنايا كنعمل الطنجره ديالي فوق النار اللي كتكون مهيله، انا هنا كنصورها معكم باش كتشوفوها، وكنخليوها حتى كتغلي. بالنسبه من احسن ما تغطيوهاش، لكن انا غنغطيها باش تغلي معايا دغيا وباش نوريها لكم، يعني باش نصور معكم فيديو دغيا ما ياخذش معايا الوقت، فكنغطيها غير حتى كتغلى. انا من بعد ما بدات كتغلي معايا العسل فانا كنخليها كتغلى حتى كنشوف اللون اللي انا بغيت في العسل. هنا من بعد ما خلينا العسل ديالنا حتى كتبدا تغلى، هنا ملي كتبدا تغلي العسل فحنا كنحسبوا لها 10 ديال الدقائق وكتكون العسل ديالنا راه واجده. هنا كذلك كنرجع كنعبر الماء مره ثانيه بنفس القياس اللي عملنا في الاول. هنا كنعمر 3 ديال الكيسان ديال العنبه بالماء، يعني نفس القياس اللي عملنا الماء في الاول. انا اكيد كنخليو العسل ديالنا يعني حتى كتاخذ اللون اللي بغات عاد كنعبروا الماء ديالنا. وهنايا كنحتاج المزهر، يعني من الاحسن تاخذوا نوعيه جيده. هنايا كنعمر نصف كاس ديال العنبه بالمزهر اولا 50 غرام ديال المزهر، وكنزيد كنكمل بالماء، يعني كنحصل على 4 الكيسان ديال العنبه بالماء العادي والمزهر. وكذلك بالنسبه اللي بغى يعبر بالميزان، اللي كنفضل انا تعبروا بالميزان اللي هو المجموع 660 غرام.
فهنايا كنضيفوا الماء، وبالنسبه للعسل كتكون مازال عندنا فوق النار اللي كتكون مهيله. هنا ضفنا الكاس الاول، هنا ضفنا الكاس الثاني، وهنا كذلك كنضيفوا الكاس الثالث، وهنا كنضيفوا كاس الربع اللي عندنا فيه المزهر والماء. هنايا من بعد ما ضفنا الماء او المجموع اللي هو 660 غرام، فهنا كنخليو العسل ديالنا حتى كتبدا تغلي. فهنايا من بعد ما زيد خليتها كطيب مزيان حتى غلات وخدات اللون اللي انا بغيت، فهنايا كنشوفها، ومني كنشوف بان صافي يعني ديك اللون هذاك هو اللي بغيت في العسل، يعني كتكون خدات اللون ديالها اللي هو اللون اللي كيكون غامق واحد شويه، فانا صافي كنزيد الكميه ديال الماء اللي عندي. هنا من بعد ما خلينا العسل ديالنا كتغلي لمده ديال 10 دقائق، هنايا كتكون العسل ديالنا راه واجد. انا هنايا عملتها في واحد الاناء وغنخليها حتى كتبرد. هنا كيف كنوريكم بالنسبه للعسل راه مازال سخونه ومازال خفيفه، هنا كنخليها حتى كتبرد، ومني كتبرد العسل ديالنا فهي كتولي معلكه وكتولي يعني عاقده وموجوده اكيد باش نوجدوا بها اي معسله بغينا. وهنايا بالنسبه للعسل بعد ما خليتها حتى بردت مزيان، هنا كنوريها لكم كيفاش كتجي معلكه وكتجي يعني مزيونه بزاف من ناحيه ديال اللون ديالها، كتاخذ ديك اللون ديالها العسلي وكتجي معلكه كيف قلت لكم، كتجي منسمه بالقرفه. بالنسبه للقرفه كنصحكم انكم تعملوا القرفه البلديه، هي اللي كيكون فيها واحد المذاق مميز، وكتجي حتى العسل ديالكم كتجي مزيونه بزاف من ناحيه ديال المذاق. كيمكن لكم تعوضوها بالقرنفل، كيمكن لكم تعوضوا او تنسموا العسل ديالكم بالباديان او باي اي حاجه اللي كتبغيوها نتوما. وكذلك حتى بالنسبه للعسل فاش غتستعملوها. بالنسبه لهذا العسل كيف وريتكم الطريقه ديالها، كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان، كنتمنى تكونوا فهمتوني، لان الطريقه اذا استعملتوا الطريقه اللي قلت لكم والمقادير مضبوطه ان شاء الله غتنجح معكم من اول مره، لان الصراحه من اسهل ما يكون وما كتاخذش الوقت بزاف. انا سبق لي حضرت لكم طريقه تحضير العسل بالسكر سنيده بالطنجره ديال الضغط، حتى هي كانت ناجحه وسهله حتى هي وما كتاخذش الوقت بزاف. ان شاء الله نخلي لكم اخر الفيديو او كذلك في الصندوق ديال الوصف. كنتمنى كذلك انكم تجربوها، لان بالنسبه لهاد العسله هذه فهي كتصلح لجميع المعسلات، سواء المعسلات ديال رمضان سواء كذلك الحلويات ديال اللوز، فهي كتجي مزيونه بزاف. كنتمنى تجربوها في هذا رمضان، كنتمنى تكون عجبتكم اكيد الحلقه، واذا عجبتكم الحلقه ما تنساوش تبارطاجوها مع الاصدقاء ديالكم هيدا باش كتعمل فائده ان شاء الله على الجميع. ودابا نخليكم على خير، السلام عليكم.